السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة مزيان؟ الاخوات، اليوم غنشارك معكم الدرس المغلف بجوج الالوان. انا هنا راه شديت الخيط ديالي، غنبدا معكم بسم الله. غنلوي جوج لويات، الخيط ديالي على الابره، نقلب الخدمة ديالي، غنجي حتى هذيك الضربة اللي ضربت غنخرج من تما الابره ديالي، غنرجع في نفس الضربة، غنلوي جوج لويات، غنجي لهاد الراس ديال الدرس اللي درت الاول. هانتوما كما كتلاحظوا معايا غنلوي جوج لويات صافي. دابا غنجي لهاد البلاصة هادي وغنعمر الدرس ديالي. ها هي واحد، جوج، ثلاثة، هي الرابعة. دابا غنضرب في الثوب، غنضرب مرة أخرى في الثوب، غنرجع في نفس البلاصة وغنلوي جوج لويات الخيط ديالي على الإبرة. هانتوما كما كتلاحظوا معايا كنرجع في نفس البلاصة، غنجي لهاد الراس هذا غنخرج منه الابره وغنلوي جوج لويات كما درت في الاول صافي. وغنمشي نعمر الدرس ديالي هي بربعه الخيوط، هو واحد، جوج، جوج، ثلاثة، هنا غتكون عندي السطر الرابع صافي. وغنضرب في الثوب، هانتوما كما كتلاحظوا معايا كنمشي كما خدمت في الاول بنفس العبار، كنلوي جوج لويات على الابره ديالي، كنعمر التدريس ديالي بربعه الخيوط. هانتوما غنضرب في الثوب، كنحاول فاش كنكون كنعمر التدريس ديالي ما كنزيرش الخيط ديالي بزاف باش كتجي خدمة مقاده. دابا هنا غنلوي جوج لويات، البنات انا غنكمل غنخدم ثلاثة بالابيض، وفاش غنجي نركب الخيط ديال اللون الاخر غنكمل معكم ان شاء الله. هانتوما البنات كما كتلاحظوا معايا من بعد ما صافي عمرت الدرس ديالي ما غاديش نضرب في الثوب، غنخرج direct الابره ديالي. هانتوما صافي غناخذ اللون اللي غنخدم به دابا، نحاول انني نركبو في الابره. غنجي نفس البلاصة منين خرجت داك الخيط غنضرب فيها الابره ديالي، تما غنثبت الخيط. صافي وغنخدم التدريس ديالي عادي. غنلوي جوج لويات. دابا غنجي هنا وغنضرب الابره ديالي. صافي غادي نعمر بربعه د الخيوط كما درت باللون الابيض، غنديرو دابا بهذا اللون هذا. غنجي هنا غنضرب الابره ديالي، ما كنبعدش الدقات في الثوب باش ما يجيليش التدريس من بعد، كنحاول انني نضرب دقه حتى دقه. غادي نكمل معاكم. بالنسبة لهذا الخيط هذا البنات انا غنخدم عليه واحد شوية وغنقطعو، اما الا كان طول ما غاديش نقطعو، غادي نرجع نخدم به. انا هذا تسالى ليا ما غاديش يقدني باش نخدم به، غادي نحيدو. الا كان عندكم كما قلت لكم الخيط طويل تقدروا تخدموا عليه حتى توصلوا لعنده وتخدموا به، فاش تبغيو تبدلوا اللون تقدروا تخدموا به عادي. هانتوما البنات غنكتفي معكم بهذا القدر هذا، غنولي نوريكم الشكل النهائي ديالهم في الكم الاخر. بالنسبة للخيط كما ركبت هنا الخيط الخضر مع البيض بنفس الطريقة، غتساليو 6 من هذا اللون هذا الخضر وغتركبوا الخيط الابيض. هانتوما كي كيجيو البنات كيجيو زوينين الصراحة. انا راه هنا فينيت الكم ديالي كما كتلاحظوا معايا، هانتوما كي كيجيو. غنخليكم البنات في امان الله وحفظه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.